السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم في الدرس الثامن من سلسلة دروس تعلم تكلا ستركتور للمبتدئين. هذا الدرس كيتعلق بلا كرياسيون ديال لي بولون والموديفيكاسيون ديالهم، ولكن قبل ما نبداو ما تنساوش الاشتراك وجيم وتفعلوا الجرس. دونك اول حاجه كتجي لابار دوتي اسي، كنكليكي على بولون، كنكليكي على البياسه الاولى، على البياسه الثانيه، كنفاليدي بلا غولات ديال لا سوري، وكنجي كنكليكي على هاد لو بوين، كنتبعو هاد لو بوين. دونك بالنسبه ليا انا عطيتو لاكس اكس في هذا الاتجاه، كيحط ليا هو لي بونون بار ديفو. كليك دروا انتريبسيون، نكليكي عليهم دو فوا باش تطلع ليا البروبريتي باش نموديفي. دونك هنا خصنا نعرفوا الحويجات اللي مهمين خصهم يتموديفيو. اول حاجه كنموديفي الديامتر ديال لي بولون، مثلا ناخذ 18. لا كاليتي ديال لي بولون اش ار 88 مثلا، نقول ليه موديفي. كنلاحظوا كاين واحد بتيت موديفيكاسيون. من بعد كنجيو كنشوفوا واش بغينا في المونتاج ولا في لاتولي، واش في الشونتي ولا في لاتولي. نخليوها بار ديفو في المونتاج. نجيو دابا لهاد لا ديستانس. هاد لا ديستانس هي لوريجين اكس، هي من هاد النقطه حتى للبولون، يعني هي البانس بالنسبه لينا حنايا. نقدروا نموديفيو نعطيوها مثلا 60 ولا 80 ولا اللي عندنا حنايا في نورمالمون في لا نوت دو كالكول. موديفي، ها هي حطيناها. يمكن ليا دابا نجي لهنا ونعطيه لا فورم دي بولون، واش طابلو ولا سيركل ولا إليست. بون انا غادي نعطيه مثلا طابلو، وغادي نعطيه مثلا هنايا جوج فوا 100 و3 فوا مثلا 80، وغنحط ليه لي بولون ديالي موديفي. فوالا، غنجي لإيكغيك، غنعطيه مثلا 3 فوا 100، نقول ليه موديفي، ونقول ليه ابليكي اوكي باش نبقى عاقل عليه. هاد لي بولون الا درت كونترول بي وجيت في لا في دوسي، يمكن ليا نشوفهم كيفاش دايرين. دونك في هاد الحاله يمكن ليا نموديفيهم كيف ما بغيت. مثلا الا جيت لابار دوتي ديال لا سيليكسيون وكليكيت على الفلاش دي سيليكسيونيت كلشي، يمكن ليا نجي نكليكي على سيليكسيون دو بولون انديفيديال، ونجي نكليكي على البولون اللي بغيت مثلا ونسيبريمي، ولا نكليكي على هاد البولون مثلا كليك دروا ديبلاسي، نجي نعزل شي بوين دونكراج ونقول ليه ونعزل ليه لو سونس، وبطبيعه الحال نقول ليه مثلا 50، نبدل ليه البلاصه ديالو. يمكن ليا ندير هاد الطريقه بالنسبه لي بولون كاملين. مثلا ما بغيتش هاد البولون نسيبريمي، من بعد ملي كنسالي كنرجع ناكتيفي لا سيليكسيون ديالي، ونرجع نكليكي على لي بولون ديالي دو فوا. كنلاحظوا هنا ولات عندي ليست اكس ايغريك، ولات عندي لا ليست ديالي هنايا. ندير كونترول زد باش نرجع لابارتي الاولى ديالي، كليكي دو فوا يرجع ليا الطابلو. دابا انا بغيت نزيد لي رونديل ولا دوبل ايكرو ولا مثلا ندير دي ترو او بلون، كنجي لهاد لابارتي اللي عندي هنا، ندير مثلا دوبل ايكرو موديفي. غادي نجي غادي ندير كونترول ار، نكليكي هنا، غندير لا روتاسيون ديالي. كنلاحظوا لتحت عندي دوبل ايكرو. بغيت نزيد لي رونديل، يمكن ليا نجي كليكي على لي رونديل هنا موديفي. كنلاحظوا ولا اون رونديل تزاد لتحت. غادي نجي مثلا كليكي مثلا على ترو او بلون، والرونديل مثلا ديال الفوق موديفي، ولات عندي اون رونديل ديال الفوق، ولا عندي ان ترو او بلون. ولكن لو ترو او بلون ما درتش ليه لا موديفيكاسيون ديالو، ما عطيتوش لي لونغور. انا عارف بلي عندي البولون ديال 18. دونك غنجي لهنا في الاكس مثلا غنعطيه 18، وفي الايكغيك غنعطيه 36 مثلا موديفي. فوالا، كنلاحظوا بانني درت واحد الموديفيكاسيون. نقدر نخلي ليه في الاكس 0 ونقول ليه موديفي، هو اوتوماتيكمون غيعطيني هاد لا ديستانس على حسب الديامتر ديال لي بولون. بطبيعه الحال يمكن لي نقلبهم، يمكن لي نكتب ليه مثلا 36 هنا، ونكتب ليه هنايا مثلا 18، ونقول ليه موديفي. يمكن ليا ثاني ندير ليه هنا 0 ونقول ليه موديفي. دونك ترو او بلون يمكن ليا نتحكم فيه انا كيف ما بغيت. دابا الا بغيت نزيد اون سيغ لونغور في البولون، يعني هاد لابارتي اللي خارجه، كنجي لهنا كنعطيه لا ديستانس ديالها مثلا 10 ملم، كنقول ليه موديفي باش نعرف لا سيغ لونغور شحال خارج ليا البولون، باش نتحكم انا في لا لونغور توتال ديالو. نجيو دابا نشوفوا لا بغينا نديرو دي بولون سيركولير. دونك كنجي كنكليكي انولي، كليك دروا انتريبسيون. دونك هنا عندي مثلا ان بريد غندير لها كونترول بي،
ونزومي عليها. يمكن ليا نكليكي على البولون دو فوا، نجي لهنا طابلو وندير سيركل. هنا كيعطيني لا كونتيتي دو بولون وكيعطيني لو ديامتر. دونك لا كونتيتي دو بولون مثلا نعطيه 24 ولو ديامتر بطبيعة الحال غنعطيه هنا، عارف بلي عندي هنا لو ديامتر 600 غنعطيه مثلا 400. وهنا في لوريجين غنعطيه 0 وغنقول لي ابليكي اوكي. غنزل لا بيس نكليكي بلا غوليت ديال لا سوري ونجي نكليكي في لو سونتر ديالها ونحط ليه لو سونس اللي بغيت. دونك انا حطيت له ديامتر 400، دونك يمكن لي نكليكي عليه دو فوا ونقول ليهم ديامتر 500 موديفي. كيتحطوا ليا لي بولون ديالي ويمكن لي نبارامتريهم كيف ما بغيت. نقول ابليكي اوكي، كونترول ار، كليكي هنا دور لا بيس ونجي نشوف لا بيس ديالي ها هي بولوني. اون اوتر شوز، عندي واحد لو بولون بغيت نديرو مثلا في تيب وبغيت لو بولون يجي من الفوق حتى لتحت. دونك اش غندير؟ نكليكي دو فوا على البولون، كنقول ليه هنا شارجي باش يرجعوا ليا لي بارامتر ستاندار، كنقول ليه ابليكي اوكي. يمكن ليا دابا كليكي على لا بيس نفاليدي بلا غولات ديال لا سوري ونجي ننزل ليه لو سونس ديال الاكس مثلا في هاد لو سونس. كيحط ليا لي بولون كليكي عليهم دو فوا، نجي مثلا الايكغيك نقول ليه 0 باش يعطيني بولون واحد، في الاكس نقول ليه 0 يعطيني بولون واحد. شوفوا مزيان موديفي. فوالا كنلاحظوا بان لو بولون ما كيديباسيش ليا هاد ليبيسور ديال التيب. دونك كنجي لا ديمونسيون دو ريشيرش كنعرف نورمالمون شحال لا ديستانس عندي من هنا لهنا، يعني التيب ديالها اش اللي داير، وكنجي كنكتب لو دوبل ديالها تقريبا. مثلا انا عندي هنا بار ديفو انا داير 100، غنجي ندير ليه 200 في الديمونسيون دو ريشيرش ونقول ليه موديفي. اوتوماتيكمون لو بولون كيولي مديباسي ليا لو تيب وخارج ليا من الجهه الاخرى. ممكن ليا نزيد ليه لي رونديل، يمكن ليا نزيد ليه دوبل ايكرو، ممكن ليا ندير فيه لي ترو او بلون مثلا في الايكغيك ولا في الاكس ديال مثلا عندي 16 دونك 32. نشوفو موديفي. فوالا كليك دروا انتريبسيون ابليكي اوكي ونخرجوا وغادي يبان ليا المسائل ديالي. نتمنى يكون عجبكم الدرس ديال اليوم، وما تنساوش الاشتراك وتفعيل الجرس والبارطاج باش يبقى يوصلكم ديما الجديد ديال الدروس ديالنا.